يا خو، قول لي شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا ونوال، ما درنا والو في زوج، غير نحيوهم وكاع. قول لي شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا شريكي. D'accord، صحيت حبيبي. يا خو، قول لي شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا. D'accord، شكرا، صحيت. يا خو، قول لي شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا. يا خو، قول لي شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا ونوال. D'accord، صحيت. يا خو، قول لي شكون هو التيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا باينه يا اخو، نهار كامل هو يهضر على الرجاله تونسا، في sujet تاع نساء، من هادو الصفه تاع النساء ماشي تاع الرجال. يا اخو، حنا خاطينا هاد العفايس، شهر كامل هو مريح بوني نواطر كدايا منا، وبعد دوك هكذا ماشي يجي يهضر عليا. يا اخو، حنا خاطينا هكذايا منا، تا يا اخو اهبط للجزائر يا اخو، دير هاد العفايس. يا خو، قول لي شكون هو التيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا باين. شكرا، صحيت خوتي. عباد اللي يكريو بزاف affaires négatives، يمدوا لك bad vibe، راك شايف. ربي سبحانه خلق لنا واحد الغلاف تاع الستر، هما راهم ينحيو فيه. كيما فضحت خوك، ربي راه يوم القيامه راح يفضحك قدام الملأ. يا اخو، اوبيرا هذاك يعش في الناس، يهدر يعش في هذا، يعش في هذا. يا اخو، عش روحك، ما تعش حتى واحد يا. يا اخو، اوبيرا يفضح الناس يا اخو، هذه هي اللي حاجه ما تعجبش بزاف تيك توك. قولي لي شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ شيحة bien sûr. D'accord، صح. قول لي شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ بالنسبه لي عندي اديب يا اخو، يقدم محتوى شغل كيما يقولوا يجيح بزاف، شايف. شيرين مرت الدان لا تسقمي روحك ونظمي روحك وترباو شويه، خاطر ماشي هكذا تربينا، شغل لا في روحها. كاين les tiktokeurs بزاف، كاين اوبيرا، كاين شيرين، كاين حبيب هيمون، كاين اللي يطيحوا في les lives كاع قشيحه، كاع اللي يطيحوا في les lives. بارك الله فيك. كمال قيطره، الله يعطيك صراحه. شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ عندي اوبيرا وشيرين. اللي يدير الفساد، اللي طيح في les réseaux sociaux. شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ شيرين باين. شكون هو تيك توكر اللي ما يعجبكش المحتوى تاعو؟ اوبيرا.